تحياتي لكل مشاهدي هذا الفيديو. أنا المواطن الفلسطيني نزار بنات. السعودية هي بقعة جغرافية فيها سكان، تم تسجيل هؤلاء السكان باسم قاطع طريق مجهول النسب في صحراء نجد يدعى سعود. ويعني هذا أمر غريب جدا أن يسجل كل هؤلاء باسم شخص، يعني ألا يخجل السعودي من نفسه؟ بعدين يعني ملوك آل سعود معروف عنهم، يعني هم عبارة عن دمى تضعهم أجهزة استخبارات. لم يعرف عن أي واحد منهم في شبابه إلا الرذائل والأمور القبيحة، وحين يشيب ويشيخ ويصبح غير قادر على عمل شيء يضعونه ملكا للسعودية. لم يرد عن أحدهم أنه أتقن شيئا، حتى الكلام، يعني حتى الكلام لا يتقنونه. انظروا إلى فهد، انظروا إلى أبو متعب. أبو متعب يعني في حالة من النشوة، أحب أن يقلد خطابات الزعماء العظماء فتمخض وباض بيضة يعني مضحكة. تذكرون حادثة الملعب يا سعوديين؟ ونحن نحدي هذا الملعب إلى الشعب السعودي الشقيق. الله يخرب بيتك يا أبو متعب. لا والله، الله يخرب بيتكم انتوا اللي صفقتوا له. مصفقين السعوديين. كيف السعودي مصفق لأبو متعب؟ ممكن معاه حق السعودي. أبو متعب اعتبرهم شعب، وهم طوال هاي السنوات عارفين حالهم مجرد أرقام في المزرعة السعودية. ملوك الرمال في السعودية يحيطون أنفسهم بمجموعة حقيرة ديوثين من رجال الدين، مجموعة كلاب تحرس الحوض السعودي. هم فقط يستخدمون من الدين ما يثبت حكم القهر الصهيوني السعودي، ولكن بما أنهم يستخدمون الدين سياسيا، أنا من حقي أن أستخدم الدين سياسيا وأن أؤول القرآن والسنة بما يخدم شهوات السياسية. يعني خلينا نحكي في مثال واضح. ورد في صحيح البخاري وفي كتب صحاح أخرى حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: اللهم بارك لنا في شامنا ويمننا. فقالوا له: يا رسول الله بما معنى؟ ونجدنا؟ فقال: فيها الزلازل والفتن ومنها تطلع قرن الشيطان. بالفعل يعني هذا الحديث جدير بالاعتبار في أيامنا هذه. قرن الشيطان النجدي يتآمر على اليمن السعيد، اليمن العظيم، ويتآمر على الشام، في سوريا وفي لبنان وفي فلسطين. من أجل ماذا؟ قال تعالى: الأعراب أشد كفرا ونفاقا. من هم الأعراب أيها السعوديون؟ رئيسة البرازيل ليست أعرابية، فيدل كاسترو ليس أعرابي، حماس شاميون وليسوا أعراب، إيران ليسوا أعراب. من هم الأعراب؟ السعودية ودول الخليج قد تمول أي شيء، ولكنها لن تمول بالمطلق أي شيء قد يؤدي إلى تحرير فلسطين. هي فقط تدفع الدية من هنا من هذا الجيب، وتدفع ثمن قتل الفلسطيني من الجيب الآخر، يعني وتستخدم الدين أبشع استخدام. السعودية تحديدا تريد أن تعطي الفكر الديني اليهودي المتطرف تفوقا أخلاقيا على المنطقة، ولذلك أنشئت الجماعات المسلحة المتطرفة مثل داعش. هدف داعش فقط هو أن يجعل المواطن العربي يقول اليهود أكثر رأفة من داعش. دول الخليج تتبادل الأدوار بالنسبة لنا كفلسطينيين، يعني في الوقت الذي تظهر السعودية مخالبها وأنيابها تجاه الفلسطيني، تقوم قطر بدور يعني أكثر رقة. نحن نعرف ماهية الدور القطري وماهية الدور السعودي، لكن بالنسبة لنا كفلسطينيين حقيقة، وكما تقولون بلهجتكم يا أهل الخليج: نعال ذا أخ نعال ذا. عاشت فلسطين، وكافر من يحج إلى الكعبة وهي محتلة.